السلام عليكم عمي ديالي. اليوم جيت نصور لكم حومه الحشاني، وهاد البلاصة هادي اللي كتشوفوا هنايا كان فيها واحد القنطرة شحال هادي، شكون عاقل عليها؟ الدراري قدامين عمي ديالي كيقولوا لها قنطرة تيتانيك، واش كاينه ولا ما كايناش؟ مباشرة اليوم جيت نصور لكم الحومه ديال الحشاني عمي ديالي، حومه شعبية وغنية يعني التعريف لا ما نسميها، وما كاينش شي واحد في مدينة تطوان ما كيعرفش الحومه الحشاني. كاين الحومه الحشاني وكاين خندق الجربح. خندق الجربح هو فوق يا عمي ديالي، كطلع شوية. دابا نحاولوا نطلعوا هيدا، ما نطلعوش الطريق الرئيسية، نطلعوا بحالنا من هاد الجهة هادي. ها هي فين هي هادي العقبة قاشحه تبارك الله، اللهم بارك. ها الاحوم احوم حومة الحشانيات يا عمي ديالي. هادي اللي ما عمرو جا تطوان واللي ما عمرو جا الحومة الحشاني، هي هادي يا عمي ديالي الحومة الحشاني. تحياتي للناس الحومة الحشاني اينما كانوا، داخل الوطن وخارج الوطن يا عمي ديالي. واللي في اوروبا عمي ديالي وتوحش الحومه ديالو في الحومه الحشاني، ها الحومه ديالك يا عمي ديالي. ها هي يا خاي، ها هي يا خاي الحومه ديالي. اذا توحشتي لو جينا في الغربة وباقي مغرب وباقي ما عامل شي كواغط عمي ديالي، الله يسهل عليك. والحومه ديالك هي هادي يا عمي ديالي. هاتي يا عمي ديالي، هنا قف عندك يقرد شي واحد الله يحفظ. هاتي الحومه الحشاني، تحياتي الناس الحومه الحشاني. وهنا تنتهي سهرتنا عمي ديالي، و partager تتوصل نص يا عمي ديالي. وهاد الهبطه هادي كتهبط الامام المالك، السوق الامام مالك غني عن التعريف. ما عرفتش ديك السوق علاش ما خدامش. هادي قشرة العسكر عمي ديالي، هاي هادي قشرة العسكر، سبيطار militaire عمي ديالي، l'hôpital. هادي واحد الجويمعه صغيرة، هاي هي حلوة، هاي جامعه صغيرة حايله، هاي خويا. هلا عمي ديالي، السلام عليكم وتهلاو لي براسكم، ودائما الحاس التطواني ولد الاحوال شعبية و100% وتهلا.